سلام، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. شوفوا البنات، جبت لكم هاد القشابيه تاع les bébés، يهبلوا يهبلوا يهبلوا. شوفوا بالمناسبة البنات نخدموا sur commande. هادو الزوج راهم باقيين توالا، رانا دايرين لهم زوج ب320,000، يعني زوج قشابات 300 gris لي بزاف شابه. شوفوا بيها بالبوندانا تاعها، وكاينه ال rose، يعني في زوج راهم 320,000 تاع les bébés، يعني من 3 mois حتى ل 5 mois، يعني يهبلوا يهبلوا يهبلوا. شوفوا الغرزه تاعهم شحال شابه، شوفوا يهبلوا تاع les bébés. شوفوا فيهم ال cordon باش ينقفلوا، يعني باش يتربطوا. شوفوا يهبلوا، يعني les bébés ما تقدروش ديروا لهم زعما شغل هكا قفله ولا، يعني لازم هكا يربطوهم، يعني خيوطه باش يربطوا بهم، باش تعرفوا باللي الا يجوهم مزيرين ولا ما يجوهمش مزيرين، فهمتوا؟ شوفوا شحال شابين البنات. بقاو هادو الزوج توالا، اللي تحب تخدمهم ولا تكونتاكتيني في ال numéro هذا. وشوفوا البنات هنايا جيت نوريكم يعني السلعة الاخيرة اللي بقات. كيما راكم تشوفوا هذو les pyjamas تاع الساتان اللي راني نوريكم فيها. شوفوا راني ناكد لكم على النوعية تاع القماش تاع الساتان تاعي. شوفوا الساتان جاي حرير بزاف شباب. كاين بقاو هادو deux pyjamas زوج ب250,000، فيهم ال S وال M فقط. كاين هذه la robe caftan، دوكو في اواخر الفيديو نوريهم لكم كامل كيفاش يتلبسوا في المانكا مع هذا. شوفوا la couleur هذه شحال شابه، هذه جاية bleu nuit، bleu nuit، وهذه bleu. شوفوا فيهم ال bleu ciel ثانيك بزاف شباب، ال bleu ciel تاعهم يهبل. هذو شوفوا البيجامات زوج ب250,000، les robes caftan راهم 150,000 البنات، فيهم السبته تاعهم ما تراطوش. انا حبيباتي جيت نوري لكم هادو البيجامات اللي بقاو زوج الاخرين، يعني فيهم ال S وال M فقط، ال S وال M فقط البنات. يجوا تاع ساتان كيما شفتوهم، شوفوا كيفاش يتلبسوا، كيفاش يجوا ملبوسين. بقاو deux فقط، ال S وال M البنات، بقاو فيهم ال S وال M فقط. كاين هذا la robe تاع nuisette بها بال peignoir تاعها، راهي دير 70,000، 80,000 عفوا، 80,000 بها بال peignoir تاعها، 80,000 البنات. بقى فيها ال jaune وال noir وال bleu تاني، les couleurs تاعها بزاف شابين. Les baskets و les sacs لي بزاف شابين و la semelle تاعهم بزاف بنات عجبوهم. هذاك ال aubergine بقات فيه 37 و 38 فقط. ال rose بقى فيه 37، 38 و 39. كاين هذا الروج بقات فيه 39 و 40، 41. هذا اللي راه دايرت له 150 mille، sac و basket و pochette 150 mille، والولا راهم sac و basket و pochette 200 الف فقط. فهمتوا البنات؟ يعني 200 الف انتي شريتي sac و basket و petite portefeuille هكا صغير. تاني البنات كاين هذاك ال rose اللي بزاف شباب، كاين فيه 37 فقط، يعني 37 فقط. وهذا ال grenat بقى فيه 38 فقط، 38 فقط. كاين البنات هادو les robes caftan اللي كنت نوريتهم لكم تاع 150 mille اللي كانوا في ال début، هادو هما. شوفوا كيفاش يتلبسوا، شوفوا كيفاش يجوا، شوفوا يديهم شحال يجوا شابين وفيهم سبته البنات. هذوك مجموعة من les robes. La robe فلسطين بقات فيها noir برك دير 200. بقاو هذيك la robe ال rouge وال bleu vert وال bleu nuit، هادوك راهم 150,000.